كي لبس غفران النقاب مخلينا ما عملنا فيها تسلطنا عليها العنصرية نتاعنا. نتمنيكو عليها رحمة، تتمنيك عليها تقولها يا خفاش يا بطمان يا سمولة يا كحلة. هكيك بالضبط، تقول اغزر روحك في شعرك في زينك في غميت روحك، ولاد الحمل شكون تخليهم؟ شوفي حياتك يا قرب الصابون لك حل مخيبك وخيتيني باش نصبح عليك كل صباح هكا. سيبي اختك نحشي ماما شو فيها وانت عاجبتك الحاله نتاعها؟ عاجبتني، كان جات الدنيا ركيف. امي الاحترام راه في المخ، في المخ وفي العقل وفي الاخلاق، كيفاش تتصرفي مع العباد؟ يا العباد تحكي في مخك ما تراك من برا محسوب. شنو نقول عليهم العباد وقتاش احنا اصلا انيا نقمر فيهم العباد ولا خاص الشراق ونحن نغزرنا جمنا معنا من